Surtout ماشي غير l'Afrique، حنا كيفاش دخلنا في الماتش اليوم ماشي ديال الفرقة اللي كبيره، ما احترمناش هذا الماتش. كان بزاف د العيا، ما غاديش نتحبعوا. بالحق مزيان باش نشوفوا ملي ولا يصعبنا غير غندخلوا في ال terrain غنربحوا الماتشات. خصنا نحطوا كثار. من بعد كاين la fatigue، كاين des absents. خصنا نتعلموا من هاد الماتشات. هادشي اللي غنشوفوا شنو ما درناش مزيان. كاين ماتش ديال جنوب افريقيا اللي ما غاديش يكون سهل. دابا اي فرقه باغي تربحك والتعادل اللي لهم مزيان. Donc voilà، غنتعلموا في les blocs bas حتى في les transitions. خلينا بزاف les occasions اللي لهم. La première mi-temps ما عجبتنيش. هاك مزيان شفنا الدراري كاين اللي خصهم يهزوا البلاصة ديالهم، اللي يبينوا اللي يقدروا يكونوا معنا. مازال غنخدموا. حق مزيان، مزيان لينا، مزيان، c'est une bonne opposition. غنتعلموا من هذا الشيء. شكرا للجمهور اللي جا، يسمحوا لنا على المستوى ديالنا اليوم. وليد، دخلتي اليوم مجموعة من العناصر اللي منهم اللي كانوا كيلعبوا المنتخب الوطني بحال اسامة الادريسي، بحال عمران لوزا، دخلتي كذلك اسماعيل، مجموعة من العناصر. كيف جاك الاداء ديالها في هذا الماتش ديال اليوم؟ وجربنا اللعابه. كان اليوم باش نجربوا وكنشوفوا ملي كنبدلوا بزاف د اللعابه l'ossature شوية ماشي سهلة ليهم. ما عطيتلهمش un cadeau، بحال كان خصني نجربهم اليوم. اللي مهم هي la deuxième mi-temps كانت شوية la réaction، جاونا les occasions كثار، مشينا بريسينا احسن مع l'intensité. Première mi-temps ما مشيناش بهاد la mentalité. Donc مزيانه، ça me donne moi des certitudes على ال futur وغنزيدو نخدموا ان شاء الله.